غزال هاد اللون، يا زوين. يو، هاد القفطان كيعجبني، هاد اللون عندي فيه déjà الجلابه. ولا لا؟ زوين. شحال هذا في الثمن؟ تسليت. لا، غير كاين حتى عصير الصابون. شتي امي، هادو اللي واجدين، شفتيهم؟ لا، الزواقه ديال. لا، الزواق. السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتكم بنات لاله فاطمه. شكرا لكم بزاف على التعليق ديالكم، les likes ديالكم، ال support ديالكم من القلب. جبتكم معايا اليوم لهذا السوق، غادي نكتشفوا الاجواء كيفاش دايرين، الاثمنه ما شاء الله في المتناول، خصوصا ديال الثوب والتكاشط. فخليكم معايا حتى الاخر. 90 درهم واعرين، surtout هاد اللون، هاد اللون زوين، غزال. هادو واسعين هما هادو. هذه واسعة حتى هي، زوينه. هذوك هذه اللي واسعة. غزال هاد اللون. يا زوين. هذوك اللي وسعانين. هادو دابا، ولكن اللوينات ديالها، ولكن اللوينات زوينين. شوف، غزال. شحال زوين هادشي، فنيون. الله يرزقنا الذرية الصالحة ويرزقكم الذرية الصالحة يا رب. هلو يو. عبايات، حيت ما عندوش شي حاجة زوينه، داكشي علاش داكشي اللي عنده ما زوينش. زوينة هادي، واعره. كاين هادي كتلبس بحال هادي صغيره، بحال واش عنده les tailles كبار. خويا، عندك les tailles كبار في هاد العبايات هادو؟ ما عرفتش فين شفناهم، راه ماشي هنا. فين كاينين؟ ماشي هنا. فين كاينين حقا هما هادوك ديال اصحاب العبايات؟ من بعد فاش شفت هادوك اللي تيبيعوا البيجامات، صراحة هذاك كنت قديت عنده سلعه زوينة وتيبيع البيجامات واسعين. جينا نقلبوا على اصحاب العبايات، حيت هنا مولفين كنمشيو للقصريات ديالي نزكان بزاف في القدام. دابا هنا فاش جيت لقيت حلو بزاف ديال الحوانت، وزعما صراحة كاين ما يدار هنا وعندهم اثمنه جد مناسبه، بحال هذا المحل اللي غادي ندخلوا ليه دابا. ها قفطان زوين، ها هو زوين. هاد القفطان كيعجبني، هاد اللون عندي فيه déjà الجلابه. هذا القفطان كيعجبني، هاد اللون. هذا زوين هذا، ما عرفتش يعجبها ولا لا. زوين. شحال هذا في الثمن؟ شحال هذا؟ 250. شتي مريم، هذا داير 250 درهم. من الاول. زوين. دابا. واعرينهم والله الا زوينين. راه واقيلا ديك الجهة الاخرى اللي فيها اصحاب العبايات وداك الشيء. لا لا لا، كرسي. هذا هي، هذا يقدر يكون صحيح، هذا يقدر يكون صحيح. واقيلا بحال هذا اللي عند عبد الرحمن. شحال داير هذا الكرسي؟ هذه 90 درهم ونص. وهاد الطبله، ياك الطبلة ديال الماكلة هذه؟ اه، ديال الماكلة هذه ديال 220 درهم. نعم، انا معاك. تسليت. صراحة بانوا لي دوك الكراسة رخاص، حيت هما رجال لقيتهم ب 180 درهم، كاينين فيهم اللي تيديروا 200 درهم، 240 درهم، je pense que على حساب la qualité. هنا واخيرا لقينا المحل ديال مول العبايات، حيت الوالدة كانت بغات تشري عبايه. نشوف شفتي هذيك شحال اللي كاينه حدا الباب؟ هادي وسعه، لا؟ شحال كتلبس؟ كنتي ولا؟ لا، الوالدة اللي بغات العباية. ماشي مشكل، سيسو نتوما كاع. ها وحده اخرى في القهويه. هادي شحال دايرة هادي؟ شحال؟ هذيك كل 330 درهم. 330. ولا هاد اللون ها. شنو كاين؟ ما عجبوكش؟ ها. والجواب ديال الوالدة كان انها ما عجبوهاش. هما زوينين، ثمن مناسب، ولكن الوالدة عندها جابتهم من الحج ومن العمره، زوينين، la qualité ديال الثوب، الفصاله ديالهم، فلوسوعيه في كل شيء. فشحال من خطره كتجي الوالدة لما تبغي تقلب تشري شي عباية جديدة ولكن ما كتلقاش وكتقول ما كاينلاش. ها انتم تبارك الله راه كاين البلاغي، كاين حتى عصير الصابون. هاد السيد هذا والله الا ضحكني، عنده كلشي تبارك الله، تيبيع حتى الحوايج ديال الشلحه، ديال الصحراوه، كلشي كيبيعوا، ولكن خاطرو مضيقه شي شوية. شتي هادو اللي واجدين شفتيهم؟ هادي زوينة. زوين هذا. شحال هاد la voile هذا؟ وهاد اللبسه كلها complet زوينة. والله الا واعرة. وهاد الخضرة هادي زوين. وفيهم les tailles. واحد شوية standard زوينين، حتى اللوينات ديالهم واعرين. البليغات شفتيهم؟ المهم انت باش تعرفي الثمن ديال كل حاجة. نتوما على الاثمنه شحال زوينين ومناسبين ديال كلشي. هذا كيبيع البلاغي، تيبيع الحويجات واجدين ديال العرايس، تكاشات، يعني اللي ما غليظاش بزاف راه يجيو معاها وتشري حاجة بثمن مناسب، surtout الا ما كانش عندك الوقت باش انك تفصلي. ولكن بيني وبينكم الا عندك الوقت من الاحسن انك تفصلي، خصوصا فاش كتجي وكتشوفي هاد خير الله ديال التوابات ما شاء الله باثمنه مناسبة. ديري الفصاله اللي تواتيك واللي تجي معاك، انت كتختاري يعني ال design اللي كيعجبك. خاصك غير تعرفي تلعبي بالالوان وكذلك تشوفي الخياط اللي غادي تقليك الخياطة، لانه واخا الثوب كيكون زوين parfois الخياط كيخسر لك هذاك الثوب. لا الزواقه ديال لا الزواقه هي راه زواقه قد نصورها امي. ها هي. نعم. شوف زوين. زوين. 9000 ريال. زوين. كيف ما سمعتوا هذا دابا داير 9000 ريال، الثمن ديالو مناسب. غنجي نشوفوا عند هذا تا هو، نشوفوا الاثمنه. هذا عنده تويبات زوينين ما شاء الله واثمنه مناسبة، والتعامل ديالو تا هو زوين. المهم كلشي فيهم غير زعما واعري. كاينين شي خياطة كتديرهم. هي خرجوا فيها الانواع. كاينه هادي ديك المحفره شحال دايرة؟ محفره 200 درهم. شوف واش من كل جماعة. هاد المبره شحال دايرة؟ هادي بحال ديك الخضراء ديك هادي 250 ديال الحرير. هادي ديال الحرير كتكون ماشي ديك. باش عجبني هاد مول توب وخياط في نفس الوقت، وعنده الاشكال وعنده الخاطر، هادي اهم حاجة. وها نتوما على الذهوبات تبارك الله، راه غير لما باش نشري الذهب لا غلا على مسكين. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد واحد اخر. نتمنى هاد الفيديو اللي درت لكم من سوق الحرية انزكان يكون نال الاعجاب ديالكم. ما تنساوليش من like ديالكم، التعليق ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد واحد اخر.